السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نقدم لكم في هذا الفيديو علاج سحري للسعال الديكي بالأعشاب. ولكن قبل الاستماع لهذا الفيديو نرجو منكم أن تضغطوا لايك وأن تضغطوا على علامة الجرس وأن تشتركوا في القناة لتصلكم فيديوهاتنا دائما وتنشروا الفائدة للجميع بإذن الله. أعراض السعال الديكي. ومن أعراض السعال الديكي هو الرشح المستمر والحمى والسعال الجاف المستمر، والذي ينتج في النهاية مخاطا سميكا. ثم يعقب هذا السعال سعال شديد، بحيث أن الشخص حينما يستنشق الهواء يصدر صوتا مثل صياح الديك. وتصبح هذه العدوى خطيرة إذا ازرق جلد المريض لحظة حدوث هذه النوبة، لأن ذلك يعد مؤشرا على عدم وصول الأكسجين إلى الخلايا. أما بالنسبة للعلاج، أول علاج هو علاج بسيط، نبات القراص الشائك. تغلى أوراق القراص الشائك ثم تصفى ويشرب منها قدر كوب 3 مرات يوميا، فهو مفيد جدا في علاج السعال الديكي. وأحيانا لا يصل الشخص إلى النبات أخضر، يمكن شراؤه جافا من محلات العطارة. ثانيا، نبات اللبلاب من أشهر الأعشاب التي تستخدم لعلاج السعال الديكي، وهو علاج قديم حديث، له أثر طارد للإفرازات ومهدئ للحلق وملطف للتهيجات التي تتم بفعل السعال الديكي. ويشرب أيضا 3 أكواب يوميا، ونرجو الشفاء بإذن الله تعالى. طبعا المرجع هو الأستاذ الدكتور عبد الباسط محمد السيد، 750 سؤال وجواب في طب الأعشاب. أرجو أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو، ولا تنسوا الاشتراك في قناتنا وتضغطوا لايك لتنالوا كل جديد لصحتكم وجمالكم وسعادتكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.